السلام عليكم، أهلا ومرحبا يا أصدقاء. بتمنى إنكم بخير وإنتم عم تشوفوا فيديو اليوم، وإذا ما كنتوا بخير لا تقلقوا، في القادم أجمل. إذا كنتوا بتتابعوني لأول مرة فأهلا فيكم بعالمي. أنا سنة وهذه قناتي قناة لايت سترايك. بهالعالم رح أقدم لكم محتوى عن اللغات والجورنال، مراجعات للكتب وغيره كتير. بفيديو اليوم رح أخدكم فيه لنتعرف على أهم خطوة لازم ناخدها قبل ما نبدأ بتعلم الفعلي للغات، اللي هو اختيار اللهجة. شو مستنيين؟ يلا نبلش. كلنا بنعرف إن اللغات بتحتوي على لهجات مختلفة، والسبب هو اختلاف الدولة أو المنطقة أو اختلاف الناس فيها. القرآن كما قال الله عز وجل: واختلاف ألسنتكم وألوانكم. والمقصود باختلاف ألسنتكم أي اختلاف منطق ألسنتكم ولغاتكم. هلا خلوني أعرفكم على الفرق بين اللغة واللهجة. اللغة هي طريقة التعبير عن الفكر من خلال التعبير عن الأصوات، وتعرف بأنها التواصل الإنساني سواء كانت منطوقة أو مكتوبة. تتألف من استخدام الكلمات بطريقة منظمة وتقليدية. أما اللهجة هي شكل معين من اللغة اللي هي غريبة لمنطقة معينة أو مجموعة اجتماعية، واللهجة هي فرع من فروع اللغة. يا ترى ليش مهم إنه نختار اللهجة قبل ما نبدأ نتعلم؟ هلأ خلوني أعرفكم ليش. السبب اللي بيخلي اختيار اللهجة مهم جدا للبدء في التعلم هو إنه حيكون عندك طريق واضح تتعلم منه. يعني باختصار ما راح تتشتت وإنت عم تبحث عن مصادر التعلم، ما راح تتشتت وإنت التحدث المحادثة غيره كتير، ما راح تتشتت أبدا. عكس لما إنك ما تختار اللهجة راح تتشتت، راح تضيع، ما حيكون عندك طريق واضح، ما حتعرف تنقي المصادر الكويسة لتتعلم. بالأخير راح يصيبك إحباط وتبطل تتعلم. غير إنه لما تختار لهجة محددة راح يكون نطقك ومحادثتك أفضل بكتير من إنه ما يكون عندك لهجة محددة. هلا خلوني أعطيكم أبرز اللهجات لأكثر اللغات معروفة أو باختصار أو للغات اللي أنا عم بتعلمها. أول شي اللغة العربية بتنقسم للهجات حسب المناطق. في عنا شي اسمه لهجات نيلية، ومن الاسم بنقدر نعرف إنه هاللهجات مخصوصة للمناطق أو الدول اللي قريبة من نهر النيل، وأيضا بسموها لهجات مصر. ومنها اللهجة المصرية المدنية، ومنها الإسكندرانية، وفي اللهجة الصعيدية، عنا اللهجة السودانية. تاني شي عنا اللهجات الشامية، وبتنقسم لفرعين: لهجات شامية شمالية بلبنان وسوريا. وطبعا كل لهجة من هاللهجات بتنقسم للهجات حسب المناطق بنفس الدولة. مثلا اللهجة اللبنانية بتنقسم للهجات مختلفة، مثل عنا اللهجات البيروتية. في اللهجات الشمالية مثل اللهجة طرابلسية. في اللهجات الجنوبية مثل سور، بنت شبيل. أما السورية كمان بتنقسم للهجات، مثلا اللهجة الدمشقية، الحمصية، الحلبية، الساحلية، الديرية وغيره كتير. وتاني اسم للهجات الشامية في اللهجات الشامية الجنوبية بفلسطين والأردن. في الفلسطينية مثلا بتنقسم للهجة نابلسية، خليلية، مقدسية. في كمان اللهجة الغزاوية، وفي لهجات بدوية كمان. اللهجات الأردنية بتنقسم للهجات شمالية مثل إربد، عجلون. في لهجات جنوبية، في لهجات مدن الوسط مثل عمان. في عنا كمان من اللهجات العربية اللهجة العراقية. وكمان عنا لهجات شبه جزيرة العرب تنقسم لمجموعات مهمة، اللي هي مجموعة لهجات وسط وشرق شبه الجزيرة، وهي اللهجات الخليجية مثل الإماراتية، البحرينية، الحساوية، القطرية، الكويتية. وفي عنا اللهجات النجدية اللي هي بمنطقة نجد. في اللهجات الجنوبية مثل الحجاز، اليمن، ولهجات أهل الجنوب. في اللهجة العمانية. كمان من اللهجات العربية اللهجات المغاربية
واللهجات المغاربية الأساسية الرئيسية اللي هي اللهجة المغربية لدولة المغرب، اللهجة الجزائرية، الليبية والتونسية. وبالنسبة لإلي كمتحدثة أصلية للغة، أنا لهجتي الأساسية هي السورية، وتحديدا اللهجة الساحلية حسب ما أتوقع، لكنها ما هي اللهجة الأصلية يعني لأنه لهجتي صايرة مختلطة بين اللهجات لأني ما عايشة هنيك، فلهجتي غير عن اللهجة الأصلية من البلد نفسه. وأنا فيني أحكي خليط من اللهجات العربية مثل السعودية، اللهجة السعودية اللي بستخدمها بحياتي العملية مع صحباتي بالمدرسة وبالشارع وهيك، بحكي كمان لهجات تانية إذا اضطريت. أما بالنسبة للهجات اللغة الإنجليزية فعنا أهم لهجتين واللي الكل بيعرفهم من اللي هي اللهجة الأمريكية واللهجة البريطانية، وطبعا المتعارف عليه أكتر اللهجة الأمريكية لسهولتها وانتشارها. أما اللهجة البريطانية بتكون أتقل شوي، أتقل من الأمريكية، فما كتير يعني بحبوا يستعملوها وما هنا يعني كتير سهلة للتعلم. من اللهجات اللغة الإنجليزية عنا اللهجة الأسترالية بأستراليا، عنا لهجة جنوب أفريقيا. طبعا كما هو متعارف عليه أن كتير من دول جنوب أفريقيا دول أفريقيا أو بالتحديد جنوب أفريقيا تم استعمارها من قبل الإنجليز، فأكيد إنه تأثروا بهاللغة وصارت لغتهم الأساسية، وبالتأكيد إنه عملوا لهم لهجة خاصة فيهم. كمان عنا اللهجة الإسكتلندية. بالنسبة للغة الإنجليزية فأنا كتير بحب اللهجة البريطانية، ولكن مع الأسف إنه دراستنا وتعاملنا وحياتنا العملية كلنا بنستعمل اللهجة الأمريكية أكتر من البريطانية. هلأ خلونا ننتقل للهجات اللغة الإسبانية. عنا الإسبانية الأوروبية واللي هي خاصة بدولة إسبانيا نفسها، عنا إسبانية أندلسية، كنارية، قشتالية، وفي الإسبانية الأمريكية عنا الكاريبي، كوبا، الدومينيك، البورتوريكي، عنا أمريكا الوسطى في السلفادور، وفي أمريكا الجنوبية كمان لغتهم الأساسية الإسبانية، ولكن بالتأكيد عندهم لهجاتهم الخاصة مثل تشيلي، كولومبيا، بيرو، الأرجنتين، فنزويلا، وفي كمان المكسيك. هدول كلهم لغتهم الأساسية الإسبانية، ولكن إلى لهجات خاصة فيهم. وبالنسبة للغة الإسبانية أكتر لهجة بحبها واخترت إني أتعلمها هي الإسبانية الأصلية واللي هي القشتالية. هلأ خلونا ننتقل للهجات اللغة التركية. هلأ اللهجة المتعارف عليها بالتركية واللي بنسمعها دائما هي اللهجة الإسطنبولية، في اللهجة القبرصية اللي بيتحدث فيها الأتراك بقبرص، في اللهجة الأدرنية اللي بيحكوا فيها أهل أدرنا، اللهجة الإيجية اللي بيحكوا فيها سكان جزر بحر إيجا، وفي اللهجة اليوروكية، في اللهجة الجنوبية الشرقية، في اللهجة الشرقية، في اللهجة الأذرية اللي هي الأذربيجان، في كمان لهجة البحر الأسود، في لهجة اللاز، وغيرها كتير من اللهجات المتعددة. وبالنسبة لإلي بهاللغة بحب لهجة البحر الأسود كتير، حبيتها لما سمعتها، حسيتها مميزة وغير عن بقية اللهجات. طبعا كل اللي ذكرتها هي أبرز اللهجات للغات الأربع. طبعا كان بإمكاني إني أذكر كتير ولكن حيكون الفيديو طويل وممل غالبا، كنت حابة أحط لكم فيديوهات بتوضح اللهجات لكن غالبا ما حقدر إني أحطها. إذا قدرت حتشوفوها بالفيديو لأنه أغلب الفيديوهات عليها كوبي رايت، لكن راح أحاول أحط لكم روابط فيديوهات لتقدروا تسمعوا اللهجات أكتر بصندوق الوصف، شيكوا عليه دايما عشان تشوفوا كل شي جديد. راح أحاول إني أجمع لكم الروابط كلها بملف PDF واحد في كل الروابط عشان يسهل عليكم. وبهيك بنكون وصلنا لآخر الفيديو. بتمنى إنه عجبكم وإنكم تعرفتوا على الفرق بين اللغة واللهجة وتعرفتوا على اللهجات المختلفة. اكتبولي بالتعليقات انتو اي لهجة بتتعلموا واي لهجات فيكم تحكوها. اذا بتحبوا اني اعملكم فيديو تاني اذا بتحبوا اعمل لكم فيديو احكي فيه بكل اللهجات اللي بقدر احكي فيها بكل اللغات،
اكتبولي تحت بالتعليقات. لا تنسوا تشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين، وفعلوا زر التنبيهات ليوصلكم كل جديد، وشاركوا القناة مع كل اللي بتحبون. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد. دمتم في حفظ الله ورعايته.